الوحيد لأبويه وأبى إلا أن يذهب إلى سوح القتال، فكانت وصيته لأبويه: موش تبكون من أرد لكم شهيد، موش تبكون من أرد لكم شهيد، ذمة مو تنسون هاي وصايتي، رايد من ارجع شرط يا يمه كون ينطش الشكليت فوق جناستي، انا بنديرة الامس نزفت شباب، وما رضوا بالذلة ولد ولايتي، انا بنديرة الامس نزفت شباب وما رضوا بالذلة ولد ولايتي، يهلي نادان الوطن ساعتها هاي كلمة الشعلية لا مو مالتي، أنا قدها وغير تتحشم نقوم، أنا قدها وغير تتحشم نقوم، موت زحمة يصير فوق وساتي، إلا فرع صدر قدام الرصاص، ما نذلن ولا ذلن شامتي، يهلي نادان الوطن ساعتها هاي كلمة الشعلية لا مو مالتي، غير لجل القاع ضحت كم شهيد، زلم بيهم كنت رافع هامتي، إلا روح وإلا روح انطي العراق، ما تصير اثنين وحدة حكايتي، إلا روح وإلا روح انطي العراق، ما تصير اثنين وحدة حكايتي، أنا مو وحد وأعز روحي وأدير ظهري ويظل العراق بعاستي، أنا مو وحد وأعز روحي وأدير ظهري ويظل العراق بعاستي، خل أراويهم فعل ولد الجنوب، وخل ترفرف عالسوات الرايتي، هاي ناسي وغايتي تعيش بأمان، ما نذلن ولا حق غايتي. للشاعر علاء الماجدي. تم التسجيل والمونتاج في استوديوهات إذاعة الوعد من الناصرية لعام 2016.